أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجنا قضية وشخصية يقدمها لكم مركز يمن انفورميشن. لطالما عرف أن أعمال المقاولة في مجتمعنا مرتبطة بالرجال، ولكن اختلف الأمر هذه المرة، وأصبحت المقاولة ميدان تلجأ له النساء اليمنيات. المقاولة والمرأة اليمنية ما بين الواقع والتحديات، موضوع حلقتنا لهذا اليوم مع ضيفتنا في الاستديو سيدة الأعمال وردة الريمي، الحاصلة على جائزة الإبداع في العام 2005 على مستوى الوطن العربي. أهلا وسهلا فيك ورد. حياك الله. ورد، في البداية كيف انتقلت من إدارة الأعمال إلى ريادة الأعمال؟ كانت عبارة عن دراسات في بداية الأساس، كانت أعمال وظيفية، كان في استقرار وظيفي في تلك الفترة. فأول ما بديت كانت في العمل الوظيفي الإداري البت، كنت أدير شركات، طورت من بعدها إداراتي لما وصلت حتى لمستويات عليا في الإدارة. كانت فيها نوع من تخصص معين، إنقاذ الشركات المنحدرة اللي فيها عدم استقرار مالي، طلب خاص. أجي للشركات أعمل فيها نوع من الاستراتيجيات المعينة بحكم دراستي الأكاديمية، حاولت أطبقها كدراسة أساسية وكتطبيق عملي داخل الشركات. كانت فترة فقط استخدام جلوسي في الشركة ما تتقارب 6 أشهر إلى سنة على حسب الاحتياج الإداري للشركة. من بعدها أصبحت عندي نوع من أنواع خبرة 15 سنة 11 سنة في شركات المقاولات والنفطية، كنقلة نوعية لي من العمل الإداري إلى العمل الريادي. أصبحت عندي سمول بزنس، الأعمال البسيطة، إدارة أعمال بسيطة جدا جدا، كعند تعهد حفلات لبعض الناس، تقديم خدمات. كان عندي مجموعة كاميرات ديجيتال في المنزل، أصبحت أدير مجموعة من البنات للأعراس. ومن بعيد من هنا تطورت العلاقة كبير لي ونظرتي للعمل من إدارة الأعمال إلى ريادة الأعمال، ودخلت في هذا المجال. وبعد هذا المجال دخلتي إلى المقاولة. المقاولات قصتها حلوة. العمل داخل الشركات النفطية عبارة عن مناقصات. تعرفي جروب 4، كنديان نوكسن، جريفن، توتال، عبارة عن إيش؟ تجيلك مناقصات، توريد مثلا بالتحديد سيارات للأمن والتوصيل الأجانب، مصفحة تكون بنوع معين من المواصفات، توريد مثلا أوراق رسمية، توريد مناقصات معينة، بناء بجودة معينة، لأن شركات نفطية في لها تحديد. فكنت أنا المسؤولة في الشركات النفطية هذه في تيم معين. كنت أنا يسمى المقاول، أول مرة عرفنا حاجة اسمها المقاول. فأنا كنت أستغرب كيف إدارية ويسموني المقاول، من إدارة مدير لمقاول. لا، أنت فقط مقاول، أنت اللي تربطي العمل. إحنا عندنا يمكن بقول لك مفهوم المقاول هو فقط الشخص اللي بيكون مسؤول على بناء شيء أو مسؤول على إنه يعمل شيء. البناء الإنشائي المعماري. هذه فكرة فعلا أنا تفاجأت، حتى أنا لما طبقتها بالحياة تفاجأت إن الكل، حتى الآن لما أجلس مع الناس أقول لهم أنا مقاول، الناس تستغرب، بنت مقاول يعني إيش تعملي؟ تبني؟ أكيد، بس هي عبارة عن وسيط أو شخص يحول العلاقة من أوراق إلى الواقع الحقيقي الملموس. أنا شخصياً أعتبر مقاول إنشائي معماري مباني، أحول المخططات الرسمية الإنشائية الهندسية من واقع افتراضي إلى الواقع الملموس. طبعاً هذا كله تحت دراسات معينة، مهندسين، أخصائيين، مش بالسهل أن تطلعي بناء. بتتعاملي مع الجميع. أكيد، ربط، أسيطر عليهم بطريقة معينة، في سيطرة معينة، خاصة في المقاولات تحتاج دقة، لأنه هذه مباني ما فيها شهد من جديد. في عندي تفاصيل دقيقة لما تجلسي مع المهندس أنت تستغربي عليها، أنت ما تلاحظيهاش، بس المهندس بيكون دقيق لأنه بالملي. برامج خاصة بالأوتوكاد، الريفر، ال 3D Max. فهذه هي عبارة عن مقدمات للنقلة النوعية في البناء المعماري. زمان كان في نوع حاجة أنا أستغرب فيها، المقاول يجي يبني البيت من غير شيء، من غير مخططات. لا، الشركات النفطية سببت لي نوع من التقيد بمراحل معينة. العمل ما يجيش بالسهولة هكذا، في مخططات أولية، ثاني، إنشائية، معمارية، مراحل. هذه تعلمتها من المهندسين اللي كانوا موجودين تحت إدارتي.
ومن هنا بدأت فيها بشكل أساسي، بشكل قانوني وبمراحل منظمة جدا. استخدمت خصائص إدارة الأعمال في خصائص العمل الخاص، وكان لي فيها نقلة نوعية جدا جدا رهيبة. طيب ورد، كيف تقيمي واقع المرأة اليمنية في المقاولات؟ صراحة صعب جدا. كمقاول بنت، نظرة جدا تستغربي عليها. هم يعتمدوا صراحة لما تشوفي أحد يقول ليش مقاول لازم تجي بالعسيب لا، النظرة يعني النظرة، أيوة النظرة العامة. إحنا لا، يعني مثلا حتى إدارة أنت تديري مجموعة عمال من صعب جدا التعامل معهم، تتعاملي معهم. يعني فعلا اللي أنت تطبقي قوانين معينة أو خطط مراحل معينة. أنا مستحيل أبني البناء لما أجلس أنا والمهندسين في مراحل للبناء، في مراحل حتى العملية، متى يدخل هذا العمل، متى يدخل هذا العمل. مش كلهم المهندسين أديهم في يوم واحد، لا، في مهندس خاص في الميدة الأساسية، لأن إحنا بندرس التربة، وهذه اكتشفتها من المهندسين، ما كانتش حاجة سهلة. زملائي لما كنت أجلس معاهم في الميتينج، في المناقشة، أتفاجأ إن في أفكار أنا كنت أجهلها تعلمتها، وكانت حاجة حالية صدق لي كإدارة وكمقاولات، أفادتني كثير في مسيرتي. طيب ما حصل لكش مثلا موقف معين وانت في وسط العمل خلاك تقولي لا أنا بكرة مش نازلة للعمل، أو أنا ما بدخلش في هذا المجال مرة أخرى؟ للأسف يزيدني إصرار. كل نقطة أحس فيها تحدي أحس إن I will do it، أحس إن فيها شغف، أحس إن فيها تحدي لي شخصيا كورد الريمي. أنا متحدية نفسي في هذا المجال، وإنجاز أحس إن تميزت فيه، إنه أصبح أنا يتم استدعائي لعمل استشارات هندسية. عندي ستاف متكامل، عندي مجموعة زملاء جدا راقيين معي في العمل، والحمد لله كلهم يعني عندهم اكسبيرينس من 15 سنة، من 20 سنة، بس بسبب الحرب الآن توقفوا كامل. وأنا لما جيت من الخارج استفدت من الستاف، استفدت منهم كثير واستفادوا أنا مني، وهذه كانت فائدة متبادلة كلا الطرفين، وفادتني بنقلة العمل التجاري. طيب ورد، إيش أبرز التحديات اللي ممكن تواجه المرأة المقاولة في اليمن؟ قد يكون النظرة العامة، لكنها ليست بتحدي كبير. نظرة المجتمع أو البيئة المحيطة، قصة إنه في بنت تدخل في المقاولات قد تكون، لكن مش كثير من البنات اللي يدخلوها، تحس قلة. البيئة المحيطة بالبنت كتربية، يعني مثلا أنا ممكن أخرج أشيل في سيارتي قصب وأشياء وديها، في بنات لا، ما تستخدمش هذا الأسلوب، لا، لأنه عمل ميداني. أنا أحب العمل الإداري، بس في أوقات معينة العمل الإداري في وقت المناقشة، لكن العمل كمقاول إنك تكون مشرف على العمل متعة. طيب ورد، حدثينا عن أول عمل قمت فيه. كاستشارات هندسية مختلف عن المقاولات. كانت بداية شخص اتصل فيني من دولة خارج اليمن، أنا محتاج منتجع سياحي. بحكم معرفتي لشخص آخر درس معي فترة معينة، والتقيت فيه مؤتمر أكاديمي، وكان جدا مثمر لي وللشخص هذا، فسبحان الله تم التناسب. أنا أول مرة أدخل في عملية مناقشة منتجع سياحي لدولة، فمن هنا شليت الفكرة. بدأت كاستشارات، ربطت مهندس بعمل فقط، وبعدها انتقلت بالمقاولات تشطيبات، شوية كثير في الخارج تشطيبات عادية، لكن داخل اليمن أنا سعيدة جدا أني مريت بمرحلة عمارة بيت خاص بي وتشطيباته، لأني فعلا مارست العمل بالواقع الفعلي داخل اليمن. تحديات، شفت إيش التحديات اللي موجودة كمقاول داخل اليمن، ومنها أنا بدأت أشياء. لكن كعمل للآن في عندي تعاقدات بسيطة لم نتفق حتى بسبب الوضع الراهن، لكن تصاميم لا، أنا أقوم في التصاميم، لأن مجموعة المهندسين اللي موجودة معي في عندي ناس بتطلب تصاميم معينة أكملها، لأني تحتاج من 6 إلى سنة إلى سنتين بعض الأحيان المشاريع هذه. طيب هل نقدر نقول إنه في بلادنا عوامل جذب إنها تجذب الأشخاص للعمل في هذا النوع من المقاولات؟ نعم كثير. مناخ اليمني وطبيعة اليمنية جدا خلابة،
لما سافرت الخارج اكتشفت إن إحنا نحجز عن طريق الإنترنت على العموم البوكينج ومش عارفة إيش. بنحجز شاليهات في أرياف. إحنا مشكلتنا في اليمن نهرب من الريف للمدينة. ليش؟ وبالدولار وبعملة صعبة. إحنا لازم نستغل المناخ الطبيعي لليمن، ووجود فكرة لي أتمنى الله سبحانه وتعالى يوفقني لها، عمل تصميم لمنتجع سياحي ريفي داخل منطقة ريفية في اليمن، لأنه فعلا الطبيعة الخلابة اللي موجودة عندنا في اليمن مناخ لا يعني ما أقدرش أقول عليه غير إنه حاجة خلابة فعلا. طيب ورد، رسالة أخيرة حابة توجهيها بالذات للمرأة اليمنية اللي بتواجه كثير من التحديات والصعوبات خصوصا في العمل، إيش حابة تقدمي لها من نصيحة؟ التحديات هذه كلها عبارة عن علاقيل بسيطة. افعلي أول خطوة، طبقي أول خطوة، ولو كانت مش مرغوبة عند الناس، أنت حاسة أن هي تنجز، دوت اعمليها، قدمي فيها، ولو كانت حتى فكرة. كنت زمان أستحي أن أنا أقول أنا مقاول. كيف بتكون نظرة الناس؟ أيوة، تخيلي من مدير تنفيذي إلى شخص كان عنده اكسبيرينس في الطب لا مقاول، صعبة. لكن تجلسي بفترة مع نفسك، ليش أنا مقاول؟ صح إنه الكل بيضحك، أنا مقاول. ومش قصة إنك تكون يعني تمسك المطرقة أو تمسك شيء، لا عادي اعملها. الخروج عن المألوف نعمة ولها إحساس رائع، والتميز لها شغف ولها إيش يسمى، إحنا بنسميه ملموس معنوي ونفسي على النفس. تخيل لما تجي من الخارج تقولي أنا انجزت اليوم حاجة، عكس لما تجلسي أنا مع الروتين زي بقية القطيع. صحيح. إيش استفدتي؟ زمان لما كان حتى حد يجي مثلا تجي تقول ليش أنا طب، لا ما تدخليش الطب ما ينفعش. لا، الآن أصبحت كل شيء مرغوب فيه، ما فيش تحديات أصبحت في العقل بس، الخوف، والخوف هذا نقدر نبعده. في ختام حلقتنا لهذا اليوم أشكرك ورد، ودائما نقول إنه العزيمة والإصرار والكفاح هو دائما طريقنا، والطريق اللي بيوصلنا دائما إلى تحقيق جميع الأحلام اللي إحنا بنحلم فيها، وكمان بتكون مساند لنا في إن إحنا نواجه عدد من الصعوبات والتحديات. إذن أعزائي المشاهدين، أشكركم على حسن المتابعة، ولاقونا في حلقة قادمة. إلى اللقاء.